والخدمه. ما كانش y a pas un joueur اللي تقول له على واش اللي الحاجة اللي مدتك الفرصة باش تنجح. خدمت، تخدم. des joueurs احسن منك ما يخدموش ما ينجحوش. le joueur préféré تاعك كي كنت صغير كنت تحبه في ال poste تاعك، لورون بلون؟ كنت نحب، انا كي كنت نلعب كنت صغير كنت défenseur central، كنت نحب لورون بلون ولعبت معاه في ميلان. J'ai l'occasion de jouer avec lui à Milan. كيفاش اش le moment هذاك كل صراحة joueur l'idole تاعك تلقى روحك معاه في même poste، في l'entraînement، في les vestiaires، c'est très important، حلم. C'est un rêve. ما شوف كيفاش joueur تبدل ليه عقليته ملي تفوت le stade تاع حلم، كي توصل معاهم في l'entraînement تبغي تلعب. Même avec des grands joueurs تبدا t'entraîner معاهم، تبغي تلعب معاهم.